اليوم؟ كيفك مسيو ميلاد؟ شو بكم؟ شو بنا؟ شو بكم؟ اجا استاذ ميلاد. ما خلصت ساعتك؟ bonjour، شو بكم؟ ال bleu انا. تعالي تعالي. bonjour. سيدي كيفك بخير؟ حبيبي شو بك؟ ليه مبسوطين؟ لانه انا ماري. فكرنا حالنا في فيلم رعب يعني. اجى استاذ ميلاد ب حبيبي والله العظيم في حد يعاود. شو صار يعني؟ اجى استاذ ميلاد جاي تعطينا soft، واحد يحكي تفهم شو جاي تعطينا soft personal branding على محل استاذ ميلاد، لانه اجى استاذ ميلاد اعطينا vocalise الصبح، استفدنا وكل شيء. لا خلص. لا انا مش رح اعطي ما محل استفدنا استاذ شيء. انت ميلاد. عارفه القصة ولا ما يعطيك متفاجئه زينا؟ العافية، تفاجأت انا. يعني انت ما تعرفيش ان الاستاذ ميلاد؟ بلا عافية. الله. احكي لي. ايه ما تغير، صارت نزل. ما تشد. ايه دفشتها هيك، بدي تطلع مش هيك. ومرتاح فيها. مرتاح. ايه؟ فيني انزل تاني؟ لا بدنا نطلع، بدي اطلع بعد مرة. بدي اطلع بس الطلعة. okay. يا رب. Deux mi, deux i. Départ et arrivée. و tout le reste A. بس ليك المي مفتوحة لأنه تحت تحت نحن، وال A مفتوحة. يلا يلا امسكها. حلو. C'est vrai, hein? خدها بالعرض لل A، عطول رايح هيك. ايه. ايه. okay. Non يا قلبي ثبتها. مي راحوا كل وحده اعطيتها okay، position شكل. مي deux mi. مي مي يا قلبي مي مي ايه دغري مي ايه بس ما تفلشها للمي. مي voilà. يلا اطلعوا. بس not bad. شفت شو بدها تركيز يا ويلي، شو بدها تركيز. staccato صعبة. ايه بس ليك ما تكون كتير قوية الطبلة، بلا طبلة. وين رايحة؟ رايحة اقعد. انا اللي نتعلم دابا. ايه يعني بشو ميرسي يا علي. تعال شوي، تعال شوي. ايه انت اللي يعني ما الي جلاد والله العظيم ما الي جلاد. شو بدي اعلمك؟ على الموت؟ طب وقفي اعلمك الك. تعلمني لإلي؟ يلا. شو بنعمل؟ ما حدا يضحك. اقعد هون مروان، اقعد هون مروان، من اول يوم. اقعد هون مروان. مع الطبلة؟ لا بلا طبلة. مدام ماري رح تتعلم. تعريف بس ماني نايمة. مش نايمة؟ لا. طب please رجع كرمال الكاميرا. رجع please لورا شوي. لورا؟ ما في رجع. ماني قصيرة، ماني طويلة. يا محمد. اعطيني نقطة. شو؟ ما بعرف دقة أنا. اعطيني اللا. ايه. ما بدنا نبلش من تحت، بنبلش من تحت. هيدي ال accord تبع la majeur. بس دايما البيانو ما بيوصل يكون اقوى من الصوت. شو هالولاد؟ خذي كلينكس. حجزني. مين قوي هذا؟ اذا بعد بتحكي ما بيطلع لك صف اليوم. شايف حالك كيف غنيتي بال prime امبارح؟ يلا يلا. اللي بيقعد بيتعلم اكثر من اللي قاعد بنلعب. يلا رافائيل، اعطيها اعطيها. شو بعد بعرف انا. خلص خلص. اعطينا غير شيء بعد. هيدي لا، نرجع بننقل لهون. لا مدام اعطيها تم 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 تم. ايه regarde regarde, tu fais ça d'abord. هاي اول وحده. ما ترجع راسك. لا اوعى المي ترخوها ابدا، هي بتمسك لكم ال position. Très bien، بدها قوة، صوت كبير. ايه شفتي كيف عم تمسك؟ هيك. مش خدي نفس. منه هون ومين ما في هون؟ ايهاب. ومين كمان؟ حنان ودينا. لا شي حلو كتير. حنان ودينا وايهاب. شي حلو كتير. عيط عيط لي لهم. محلك ممنوع عن باريس 5 اشهر. شو كنت عم تعمل؟ اسمعوا اسمعوا شو كنت عم تعمل؟ والله متك. والله انا راسي كان عم يوجعني. وانت راسك شو بيه؟ انيس كان بيندهلو. انيس كان عم بعيط لهم. عم بعيط لهم. ومين في مين في برا بعد؟ pardon انيس كان تعبان برا. مينو مينو؟ ايهاب له من امبارح تعبان مدام. شو بك؟ انا قلت لك انه صدري. والله صدري. سلامة قلبكم. Thank you.